السلام عليكم، شلونكم؟ شادون بخير. بالفترة الأخيرة هاتف سامسونج زيفت بعض الصور بهواتفها باستخدام ال AI وتحديدا القمر. مستر هوز ذا بوس سوى فيديو كامل عن هذا الشيء، صراحة خلاني افكر بالموضوع من ناحية ثانية. قبل كل شيء، شنو هو ال AI؟ ال AI بكل اختصار هو الذكاء الاصطناعي، هو الشيء يساعدك او يختصر لك كوما اشياء. مثلا اكو AI يسوي لك انمي كامل، وحتى انضاف بعض من شخصيات ال CGI اللي راد لها فيديو ثاني على مود احكي شنو هي، انضافت باستخدام ال AI بانمي One Punch Man. ايضا ال AI ممكن ان يحول صورتك او نقدر نقول يزيفها بكل سهولة. طبعا هاتف سامسونج زيف شكل القمر بشكل كلش واضح. هاتف السامسونج ياخذ صورة القمر اللي انت صورتها باستخدام الذكاء الاصطناعي، راح يشوف حواف القمر وشغل القمر اللي اخذت الى الصورة، ويجمع كلش كومة صور الى ان يجيب شيء مشابه ويجمعهم كلهم سوا ويولد فد شيء جدا مشابه الى الحواف اللي اخذتها للقمر ويعطيك نتيجة الصورة. بكل اختصار يضحك عليك. زين، هل هذا الشيء سيء؟ اكو شيء سيء وشيء جيد. الشيء السيء انه ضحك علينا واعطونا صورة كاذبة، بس الشيء الجيد انه باستخدام هذا الذكاء الاصطناعي ممكن حتى اذا اخذت صورة لافتة مثلا، ال AI راح ياخذها ويعدلها ويشوف كلمات وحروف الكلمة ويحطها الك النتيجة مثل ما سوى بالقمر. وهذا الشيء ايضا راح يساعد لالتقاط كل الصور وليس فقط القمر. زين، برايك هذا الشيء زين ام سيء؟ وبدل ما تكون الصورة اللي اخذتها سيئة، نظام ال AI راح يصنع لك اياها بشكل افضل او يولدها ان صح القول. وبس، هذا كان فيديو اليوم. لو عجبك الفيديو خلي like واشتراك وراح تربح ويانا ايموجي بطاطس. مع السلامة.